Autant les Marocains investissent au Burkina Faso, autant des Burkinabés investissent au Maroc et contribuent à l'essor de l'économie du royaume chérifien. La plupart sont d'anciens étudiants qui ont décidé de s'installer dans ce pays d'accueil pour lancer leur propre entreprise à Casablanca. 2 d'entre eux sont des exemples de succès. Les organisations doivent aujourd'hui relever d'importants défis qui sont, entre autres, développer leur compétitivité face à un environnement de plus en plus exigeant, et le cabinet de Harouna Sanogo exporte l'expertise burkinabé en la matière. Basé à Casa, son entreprise est le fruit d'une collaboration entre des experts marocains et subsahariens. Je réside au Maroc depuis plus de 10 ans. Voilà, aujourd'hui je dirige le cabinet Internal Consulting, qui est un cabinet à vocation panafricaine, où nous essayons de faire en tout cas profiter à nos pays l'expérience en tout cas que le Maroc a connu en termes de développement. Le partenariat public-privé est un concept en vogue et nous avons pensé que si nous renforçons nos capacités dans ce domaine-là, ça pourra nous donner des éléments importants pour pouvoir promouvoir ce concept-là au niveau du Burkina Faso, notamment dans le domaine de la santé. Deux exemples من كلام رئيس النقابة ديال المهاجرين وباش نوقفوا على حالات من الواقع انتقلنا عند هارون سونغو من ساحل العاج وجا للمغرب في سنة 2003 باش يقرا وتوفق في مساره بحيث كان كيحتل دائما المراتب الأولى الشيء اللي أهله باش يدير شركة خاصة بالاستشارة والتكوين وحتى المساعدة على الاستثمار وحاليا كيشتغل في المغرب بشكل عادي وكتربطوا علاقات عمل واسعة مع بزاف ديال المغاربة. باش نرجعوا بالزمن للوراء سولنا هارون كيفاش حتى قرر يدير شركة في المغرب ثم واش الأمر كان صعيب ومعقد من ناحية الإجراءات الإدارية بحكم أنه مهاجر. Déjà c'était un projet personnel. Sauf que les choses se sont anticipées. اصلا كان مشروع شخصي فقط الامور خدات وتيره سريعه لانكم كيف ما كتعرفوا كاينين بزاف ديال الاجراءات بالنسبه لتشغيل الناس اللي جايين من دول جنوب الصحراء بالشركات المغربيه. Pour être recruté par des entreprises marocaines. ماشي لا يمكن ولكن الشركه خصها دير مجهود كبير بمعنى خصها تقيدوا في صندوق الضمان الاجتماعي وحتى وكاله التشغيل وتاخذ رخصه من وزاره الشغل. اذا الكثير من الشركات ما كيبغيوش ينخرطوا في هذه الاجراءات وبالتالي كيتجنبوها. اذا بالنسبه ليا كان نفس الشيء منين كنت غادي نشتغل في واحد الشركه وبالتالي قررت انني نسبق الاحداث وندير شركه ديالي. Je me suis dit ben voilà il fallait voilà anticiper les choses donc j'ai décidé de créer ma propre structure. Par rapport à la création de l'entreprise, ça c'est quelque chose qui se surprend souvent. بالنسبه للاجراءات ديال خلق الشركه بالنسبه لي كان الامر جد سهل بالطبع بدون ما نهضروا على الراس مال اللي خصو يكون منذ الاول. السؤال اللي كيطرح في هذه اللحظه واش هارون باقي كيفكر يرجع لبلادو او غادي يستقر بالمغرب؟ La question ne se pose pas puisque j'ai la chance de faire une activité où j'ai des clients. هذا السؤال في الصراحه ما كنطرحوش مادام عندي الحظ انني كنخدم في واحد المجال اللي عندي فيه زبائن من دول جنوب الصحراء. هذه 3 شهور كنت في الكوت ديفوار وقريبا غادي نرجع مره اخرى للكوت ديفوار وغادي نمشي بعد ذلك الى غينيا. يعني تقريبا في السنه كنزور دول جنوب الصحراء مره او 2 المرات. لدي كذلك زملاء اللي كينتقلوا بشكل قانوني ما بين المغرب ودول جنوب الصحراء. في الحقيقه حنا ديما على اتصال ببلداننا وبالتالي فالرجوع الى بلدي بصفه نهائيه امر ما مطروحش حاليا خاصه اننا شركه عاد بدات في السوق. اذا شركتنا هنايا وحنا غادي نبقاو هنا. Je crois que nous sommes au Maroc pour encore un bon bout de temps. Et notre particularité, sinon le principal même de notre activité. بالنسبة لنا أهم خدمة كنديروها في الشركة هو انفتاحنا على السوق الخارجية الدولية. إذا هكذا كنبقاو ديما على علاقة مع البلدان ديالنا بحيث كنشتغلوا كذلك حتى في الخارج كيف ما قلت وكنقدموا الاستشارات وحتى فيما يخص الاستثمارات بحيث كنكونوا وسطاء ما بين المغاربة اللي بغاو يديروا استثمارات في دول جنوب الصحراء وما بين المهاجرين بجنوب الصحراء اللي بغاو يديروا استثمارات في المغرب. بدر واحد من الاطر المغربيه اللي كيشتغلوا مع هارون وخلال تواجده معاه سولناه على كيفاش دايره علاقته به. دابا هادي عامين تقريبا وانا كنتعامل مع سي هارون تعاملنا في جميع المجالات. واحد لابارتي كنخدمو انا في المغرب ودابا اليوم جيت باش نشوف معاه واحد استشاره
على اساس باش نخدموا ان شاء الله الكابيني ديالي انا في دول افريقيا. بصفه العمل ديالنا حنايا كنتعاملوا وين وين غانيون غانيون. السيد كنشوف فيه لي كومبيتونس نيسيسير، هو كيشوف فيها لي كومبيتونس نيسيسير، ما كنشوفوش كنخرجوا على لو كادر دو ريفيرونس. جاي من جنوب الصحراء ولا المغرب ولا من المغرب، التعامل ديالي كيكون فحال اي كونسلتون في المغرب ولا في جنوب الصحراء. ليسونسيال هو يكون بجوج بينا غاديين في نفس الاتجاه. هارون رغم انه اندمج بسهوله مع المجتمع المغربي، فكيعتبر باللي مازال بعض الاحكام المسبقه والسيئه وبعض التصرفات اللي كتلاحق صوره المهاجر المنحدر من دول جنوب الصحراء. كيف ما غادي يوضح لنا. C'est vrai qu'il y a certains préjugés. في الحقيقة كاينين بعض الأحكام المسبقة في علاقتنا مع المغاربة. بصفتنا مهاجرين أفارقة حنا عارفين باللي كاينين بزاف ديال المتسولين اللي من دول جنوب الصحراء، ولكن راه كاينين حتى مغاربة اللي كيتسولوا في المغرب، لكن الأغلبية كيركزوا أكثر على المتسولين اللي جايين من جنوب الصحراء واخا هما أقلية. في الحقيقة هذه الوضعية عندها انعكاس سلبي على باقي كل المهاجرين المنحدرين من جنوب الصحراء. في بعض المرات كتصادفنا مواقف جد غريبة، فمثلا أنا في واحد النهار بغيت نسول واحد المغربي على واحد العنوان، لكن ظن باللي انا متسول وهز يدي على اساس قال لي الله يسهل. اذا هادو حوايج اللي ما بقيناش كنركزوا عليهم. هارون كان عنده موعد في المقاطعه برفقه صديقه المحتسب اللي غادي يقدم ليه خدمه للشركه ديالو، وبالتالي استغلينا الفرصه ورافقناه باش نعرفوا كيفاش كيقضي اغراضه الاداريه. Là, j'étais avec la Raki pour légaliser les dossiers du transfert. الآن كنت مع زميلي السي العراقي باش نصادقوا على بعض الوثائق الخاصة بالشركة ديالي في المقاطعة، وكيف ما شفتوا هذا هو الاندماج الكامل. عادة هذا النوع من الأمور والشؤون الإدارية كنديرهم بدون مشكل وكنديرهم بوحدي، حتى كون ما كانش معايا العراقي راه غادي نجيب بوحدي، كيف ما كنمشي دائما للمقاطعة وولاية الأمن وكل شيء إداري. Bon, c'est l'intégration, voilà, on peut dire parfaite.